الجزائر أضحوكة أمام العالم، ملايير الدولارات تخرج بدون ما يتحسن المستوى المعيشي في داخلنا، مع ان كل شيء كان يبقى في الخارج. ربما بالنسبة للاستيراد تاع بعض المواد بالقنطار، نعرف اذا كان نحتاج نزيد نضيف ما نضيفش الى اخره، وربما ما نزيدش، نحافظ شويه، نحافظ على الشيء اللي عندي. ولازم تخلي لك متسع من المال ومتسع من القرار لصون سيادتك. انا لا كان ناكل كاع دراهمنا من بعد نمشي نشحت، هذه ماهيش، لا، حذاري حذاري حذاري. ولكن من جهة اخرى نحسب الفلوس تاعي. الندرة اللي هم يخلقوا فيها في ما كانش ندره، الحمد لله، بالعكس ما كانش ندره. اكتفاء ذاتي في التغذية ما كانش، مازال فيه ناس الى ما قدرش يفسد لك الحكاية تاع الزيت يمشي للسكر، ماشي السكر يمشي للسميد، فرينه.